قبل ما ندوزو لا كونتينيتي غادي اليمينيو واحد كومبوزون. علاش؟ نشرحو بعدا واحد الدائرة انه مثلا عندنا واحد لوند، هاد لوند يمكن تمشي وترجع. علاش؟ لان عندنا واحد الباغيير يمكن تمشي تضرب هاد الباغيير وتقبض الباغيير وتمشي تكمل الطريقة، يمكن تمشي وغترجع تلقى هاد الباغيير، تلقى الانرجي ديال لوند قل من الانرجي ديال البوتونسيال وغترجع مزيان. اما في هاد الحاله لوند غتكمل الطريقه ما ترجعش. علاش قلت لكم غتمشي؟ علاش ما ترجعش؟ لانه ديما لوند تمشي من الموال انفيني بلس انفيني، ولكن يمكن ترجع في الحاله ملي تكون هذاك الباغيير ما قداش تحاول تفوت داك الباغيير، ديك لوند تقدرش تجاوزه. داك مثلا عندنا واحد الشارجور، داك الشارجور تيتكون من واحد الزجاج، عندنا واحد التينيسه تنضربو داك الشارجور. عندنا جوج حالات، يا اما غنضربو داك الشارجور وغيتهرس الزجاج وغتخشى ديك الكره، يا اما هذيك التينيسه ما غتجاوز الشارجور، يعني غتضرب في الزجاج وغترجع عندنا. فهمتوني؟ غنشرح علاش قلت هاد الهضره كامل. علاش؟ لانه ملي جبدنا في ان شنو عندنا ا1 l'exponentielle i k ax plus a1 prime l'exponentielle moins i k ax. هنا هذا تيكون في الحاله ديال الموجب، يعني في البليس انفيني، وهنا تيكون موان لانفيني. دونك هنا هاد a1 بريم ما غاديش تيساوي زيرو. علاش؟ لانه هاد لوند عندها واحد الباغيير، يمكن تضرب داك الباغيير وتفوتو، يمكن ما غاديش تفوتو وغترجع. دونك غادي يبقاو بجوج. يعني دابا حنا متفقين، مي في هاد لوكا ديال في دو ما يمكن غتمشي ا دو بريم زيرو. علاش؟ يعني هنا في الحاله موان لانفيني، وانا قلنا في البليس لانفيني. دونك هي غادي تمشي وما غترجعش، دونك غتمشي للبليس لانفيني. دونك غادي يكون هذا كاين، مي هذا غيمشي زيرو. متفقين؟ دونك شنو غنديرو؟ نحاول نديرو ورقه اخرى. دونك a 2 prime égale à 0 car pas d'onde réfléchie dans la domaine de متفقين؟ دونك عندنا ا دو بريم ايكال زيرو. دابا غنجيو نحسبو هادشي. شنو عندنا في الشرط الاول؟ عندنا في ان او بسي ان لزيرو شحال تساوي؟ الا جينا هنا عوضنا هنا زيرو، اكس بزيرو، دونك زيرو في هادشي هي زيرو، اكسبونون ديال زيرو هو ان، دونك غتبقى لنا ا1 بليس ا1 بريم، دونك مشى هذا زيرو غتبقى لنا ا1 بريم. يعني عندنا ا1 بليس ا1 بريم. دابا غندوزو نديرو في ان دو اكس بريم، عاد نديرو في زيرو. دونك بغينا نبداو في ان دو اكس بريم، غتكون عندنا هي اي كان ا1 l'exponentielle i k1 x moins i k1 a1 prime l'exponentielle moins i k1 x. متفقين؟ درنا غير ديريفي لهاد في ان، دونك هادي غيهبط تولي اي كان ليكسبونس اي كان اكس، وهذا تهبط موان. دونك راه عارفين كيفاش ديرو ديريفي ديال ليكسبونسيال اكس. متفقين؟ دابا غنديرو في ان بريم في زيرو شحال تساوي لنا؟ غتساوي لنا هي اي كان ا1 لأن هذا زيرو، ليكسبونس زيرو هو ان،
moins I K1 A1 prime. متفقين؟ دابا غندوزو في دو. في دو في زيرو شحال غتساوي لنا؟ إلا جينا هنا غتكون عندنا A2 اكسبونونسيال زيرو هو أن، دابا تبقى لنا A2 بلس A2 بريم تساوي لنا A2 بلس A2 بريم. متوافقين؟ وغنديرو دابا الديريفي في دو إكس بريم غتساوي لنا هي I K2 A2 l'exponentielle I K2 X moins I K2 A2 prime l'exponentielle moins I K2 X. Donc là بغينا في 2 0 prime غتساوي لنا I K2 A2 on a de 0 1 exponent 0 1 moins I K2 A2 prime. متفقين؟ دابا غنرجعو لا كونتينيويتي. الشرط ديال لا كونتينيويتي خصو هادي يكون تيساوي هدا، هدا تيساوي هدا. هادشي اللي غنديرو. عندنا هدا تيساوي هذاك، غنجي نيشان نكتب عندنا A1 بلس A1 بريم تيساوي لنا A2 بلس A2 بريم. متفقين؟ وعندنا عاوتاني ديال في A بريم في زيرو هي I K1 A1 moins I K1 A1 prime تساوي لنا I K2 A2 moins I K2 A2 prime. نسينا على القضية قلنا ورا A2 بريم قلنا تساوي زيرو، دونك خصنا نحيدوها تساوي زيرو، دونك تساوي زيرو. دونك شنو غيبقى لنا؟ بقى لنا A1 بلس A1 بريم تساوي لنا A2. هنا غنعملو I K1. دونك هكا قبل ما نعملو I غتمشي I إذا هكا مشات زيرو، دونك I اش بقى لك هي نعملو بK1 عامل A1 moins A1 بريم تساوي لنا K2 A2. متفقين؟ هادي غتصبح ليا A1 moins A1 بريم تساوي لنا K2 sur K1 fois A2. هادشي باين حد الآن مزيان. دابا اش غنديرو بالنسبة لهاد دو غاسيون؟ غنديرو بلس et le moins. دونك اللي درنا دابا في البلس دونك هادي بلس هادي، دونك غتعطيك هي 2 A1 هادي بلس هادي زيرو، دونك غتساوي لنا هي A2 عامل ل 1 بلس K2 sur K1. وغنديرو الموان هادي ناقص هادي، دونك هادي ناقص هادي ناقص هادي تولي زائد، غتولي 2 A1 بريم هادي ناقص هادا زيرو تساوي لنا A2 عامل لنا 1 موان حيت هادا ناقص هادا K2 sur K1. متوافقين؟ دونك باش غنديرو يعني نحاولو نهبطو هاد الدو هاني، دونك غتبقى عندنا هي A1 تساوي لنا هي A2 sur 2 K1 fois K1 plus K2 و A prime تساوي لنا A2 sur 2 K1 عامل K1 moins K2. دونك لقينا هاد A1 و A1 بريم. متوافقين؟
دابا اش غنديرو غنجبدو le pouvoir de réflexion et le pouvoir de transmission. شنو هو le pouvoir de réflexion؟ عندنا R، هاد R تيتسمى pouvoir de réflexion. pouvoir de réflexion شنو تيساوي لنا هاد البوفوار؟ هاد R تيساوي لنا هو لا نورم ديال A1 بريم سور A1 بريم سور A1 الكل أو كاري. متفقين؟ دونك شحال يساوي لنا؟ حنا شنو لقينا في هنايا؟ إلا بغينا نديرو A1 بريم سور A1 غتمشي لنا دو K1 مع دو K1 وغتمشي لنا A2 مع A2 غتبقى لنا غير K1 موان K2 سور K1 بلوس K2. دونك غتخرج لنا في الأخير K1 moins K2 sur K1 plus K2 tout au carré. راه عندنا A1 بريم sur A1 يعني هذا اللي غيكون على sur A1. متفقين؟ دونك حنا جبدنا دابا R، دابا جبدنا pouvoir de réflexion. شنو بقى لينا؟ بقى لنا T transmission, pouvoir de transmission. Pouvoir de transmission. Transmission. شنو هي هاد pouvoir de transmission؟ عندها واحد الغولاسيون ديالها اللي تساوي لنا لا نورم ديال A2 sur A1 tout carré. A2 شحال عندنا؟ حنا مغاديش نقولو A2 شحال عندنا، لا عندي واحد الطريقة ساهلة. شنو عندنا؟ عندنا A1 عندنا في A2 دونك A2 غيمشي مع A2. كيفاش؟ دونك عندنا A1 A2 sur A1 دونك غتكون عندنا A2 sur A2 sur 2 K1 fois K1 plus K2. بان ليكم؟ دونك شنو ندير؟ غنمشي A2 مع A2 ياك؟ دونك 2 K1 غتطلع الفوق، اشنو دايره هي 2 K1 غتصبح هادي سور K1 بلوس K2 صافي. وغنجيو نعوضو بها هنا. دونك غتساوي لنا هي 4 K1 كاري يعني درجة في او كاري، وغادي نخليوها لا نورم ديالها K1 بلوس K2 تو او كاري. متفقين؟ واحد الغوراسيون هي مهمة باش تعرف انه تي و ار واش عندك صحاح، انه خصك تلقى ار بلوس تي ايكالا ولكن ماشي دائما. فاش الحالة تكون ماشي متحققش هاد الغلاص impossible dans le milieu réel mais dans le milieu imaginaire تتحقق. كيفاش imaginaire؟ حنا شنو خرجوا لينا؟ خرجت لينا في 2 فيها الاي يعني imaginaire، في 1 هي فيها اي دونك imaginaire. متفقين؟ مي غير يولي يخرجوا عندنا في 1 ولا في 2 فيهم مفيهمش اي يعني غيال ما تحققش لناش هاد الغولاسيون. دونك هاد الغولاسيون تكون غير في حالة ديال
ايماجينير. الحالة الثانية شنو هي؟ شوفوا بالحمار. الحالة الثانية يعني في زيرو سوبيريور او هادشي كامل سوبيريور زيرو. متفقين؟ هادشي في الشكل. دونك ملي تتولي عندنا هاد لوكا، دونك هادشي كامل اللي درناه من الاول من هنا غادي تبدل. علاش؟ بالنسبه لهادي غتبقى في الحاله لوكا غتبقى. علاش؟ ملي درنا ليكواسيون ديفيرونسيال جبدنا السوليسيون، هاد او قلنا بوزيتيف. دونك ملي يكون عندنا بوزيتيف دونك السوليسيون كيخرجو هما هادوك. نديرو اي كاري حيت هنا قبل كون كانت هذا نيجاتيف كانت او نيجاتيف، دونك غنخليوها وغنديرو دو سوليسيون. ما غنفهمو هادشي مزيان في الحالة الثانية غتفهم، مي هنا ما يمكنش. دونك هادشي غيبقى هو متفقين؟ دونك في ان غتبقى هي في ان. راه غتفهموني مزيان دابا، تقدروا ما تفهمونيش غنفهم. ان l'exponentielle i k1 x plus 1 prime l'exponentielle moins i k1 x. هادشي في الحالة دابا غندوزو للحالة في الحالة شنو كنا يادي؟ دونك شنو عندنا هنا؟ عندنا او موان في زيرو. مي شنو قلنا حنا؟ قلنا او كبر من في زيرو كبر من او. هادشي في الحالة الثانية. حنا غنبداو نعاودو هادي. تكون عندنا اكس كاري بلس دو زان سور اش بار كاري او موان في زيرو تساوي زيرو. دونك غندي هنا الطرف اللي يجي اكس كاري غتساوي لنا موان دو زان سور اش بار كاري او موان في زيرو. باش نريزودغ هاد لي سيستيم باش نعطيو دو سوليسيون ضروري خاص يكون هذا بوزيتيف ضروري. دونك انايا هنا ملي كنا قلنا او موان في زيرو راه كان بوزيتيف، يعني في الحالة راه بوزيتيف. مي هاد الحالة ماشي بوزيتيف. علاش؟ لانه عندنا في زيرو كبر من او، يعني عندي او موان في زيرو راه صغير من زيرو. في هاد الحالة تيكون عندنا الشرط في زيرو كبر من او كبر من زيرو. متفقين؟ دونك شنو غنديرو هنا؟ دونك هاد الموان غتبقى. متفقين؟ هاد الموان غتبقى، او يمكن نديرو واحد القضية دو موان ندخلوها. دونك لا دخلنا حسن ندخلوها باش تبان. غتولي عندك هي اكس كاري تساوي لنا هي دو زان سور اش بار كاري عامل في زيرو موان او. متفقين؟ دونك اكس غتساوي لنا بلس موان دو زان سور اش بار كاري في زيرو موان او. فهمتو علاش درت انا هكا؟ حنا عندنا الشرط هو في زيرو كبر من او. دونك قلنا او موان في زيرو راه نيجاتيف. متفقين؟ دونك ها هو نيجاتيف. الا كان نيجاتيف باش نعطي دو سوليسيون خصو يكون بوزيتيف. باش غيكون بوزيتيف هاد الموا غندخلها. دونك الا دخلتها غتولي موان او، والموا مع الموا تولي يعني هذا راه بوزيتيف. دابا قلت في زيرو موان او راه بوزيتيف. هذا بوزيتيف. دونك هذا بوزيتيف. دونك عطاني دو سوليسيون هما هادو. دونك عندي كا دو. يمكن لو بغيتو ديرو كا دو ديرو كا تروا. ديرو كا تروا تتساوي لنا هي دو زان سور اش بار كاري. انا نسيت واحد القضية، نسيت الغاسيم.
يساوينا racine ديال في زيرو موان او متفقين؟ هذا 80. دونك إلا بغينا نديرو في دو أو يمكن تخليوها دو حيت هاد الكام متتعرفش في العربي. الكام الأخرى اللي خدمنا فيها نديرو في دو حسن. إلا درنا تروا وهنا دو غنتخربقو. دوك خليوها دو، يعني شنو غتعطينا؟ غتعطينا هي أ دو ديكسبونونسيال مغنديروش إي، غندير نيشان كا دو إكس. أنا درت هنا دو كا دو إكس بلوس أ دو بريم إكسبونسيال موان كا دو إكس. هاهي موان بلوس. دابا أنا جبت في دو. دوك الفيديو اللي لاحظتو هنا راه ماشي بحال الفيديو اللي كانت سابقة. مزيان.